Re tout le monde. Alors là, je reçois beaucoup de messages par rapport à l'histoire de mon ex-mari, Inch'Allah Rabbi Sahali. Je devrais pas faire vidéo, on me l'a interdite, mais bon, les amis j'ai au Barcha Abed malheureusement, vu la fatigue, le khidma et tout ce que vous voulez. Je me d'ab un autre sujet. Aujourd'hui, j'ai partagé في قلبو. في قلبو ça a commencé علاش على خاطر السيد هذايا جا لتونس تشد في المطار، وقفوه لبسوه لي مونات، تعدى للشرطة العدلية، من بعد مشى للمحكمة باش يشوفوا. اوسي كتبت بعدها تمرميدة باهية ومازال على خاطر بالحق عدا نهار تمرميد متنجمش تكون انسان عادي واصل 7 متاع الصباح لتونس يوقفوك. مادام وقفوك سي كو ريشيرشي، دونك اوني بيان داكور. مادامك ريشيرشي سي كو عندك برشا مشاكل. بعد كيفاش خرجت منها عطاو نفهموا بشويه عطاوك ان بوتيت شانس على خاطر كي بديت تخلص في العباد يستناو فيك حتى لو 3 اكتوبر باش تكمل تخلص العباد. نبداو بقضيه ياسين شخروحو. En fait, Yassine Choukhrouh et Stevie. اللي هو à la base Stevie باش نرجع نحكي على Stevie. Il comment dirais-je يستاهل الرد نتاعي نورمالمون ما يستاهلش، اما انا تو باش نحطو على الطريق الصحيح خاطر يتقبح ياسر ولا جلطام. دونك احنا اللي جلطموا برشا لازم ساعات نراجعوهم على الصراط المستقيم. ستيفي عطى 60 مليون لنديم على خاطر كان صاحبه نديم. علاش؟ على خاطر حاب يحل ان كونت بانكير في فرنسا سكي ايليغال في بلادنا. انت انسان تخدم تخلص في لي زامبو في القباضه نتاعك في تونس، من انا حق تمد فلوس كاش باش عبد يحلك ان كونت اترونجي. الكونت هذايا كان باش يتحل عنده عام مسكين ستيفي بكى وغرد وكل الى با روسو سون ارجون. دو دار عليا ولا ما عادش صاحبي ودور على العباد عليا. من بعد جات حكايه ياسين شخروحو. شنو هي حكايه ياسين شخروحو؟ اللي هو زاد شاكي بنديم وشاكي بيا انا. ياسين شخروحو عطاه 250 مليون في تونس النديم حباسي على اساس باش يبدلهم له من غدوه 70,000 يورو في فرنسا، اللي هذا زاد يتسمى تبييض اموال. هذا الكل عمري ما حبيت نتكلم عليه، لان انتم كي طلعتوا عندكم الجرأه والقباحه وحتى باساجي اللي عاونكم ونقول لكم وبصفه عليكم عاونكم ورجع لكم فلوسكم. مش فرحت لكم لكم انتم فلوسكم، فرحه لبوك يا ياسين خاطر نهار تكلمني في التليفون يبكي وانا في فرنسا، هذيك عمري ما ننساها. فرحه على ستيفي اللي يضرب في وجهي يقول لي مرام بيع خواتمك وعاون العباد ويجا عاوننا نحنا. هذه حاجه من الحاجات. وقلت ميسالش وتعدى على راسي et tout ce que vous voulez et j'ai enduré على خاطركم. وعدينا الوقت وحكينا في تليفونات وتكتكنا وبتبتنا باش الفلوس ترجع، الا اللي عملت الفوضى هذيا نتاعي وتعدى لو باساج نتاعي. توا باش نرجعوا للسوجي اللي هو اسمه اكس راجلي اللي ما يستحقش حتى يكون عنده اسم. رجوعوا شنو باش يبيض وجهه ما يبيضوش وحده على الشيء اللي عامله. على شو نحكي لكم حاجات ما نجمش نحكيها. عندي لي بروف مي ما عنديش حق نوريهم الا في وقت اللازم. على لي كارت دو كريدي اللي يضرب فيهم، على العباد اللي يقلب فيهم في فرنسا، على انا دار الى ميم با ان توا في فرنسا، الى ميم با دو فاتور في فرنسا، il n'a rien. يقلب في العباد يحط في شاشية هذا على هذا. شفتوهم الفلوس اللي خلصوا بيهم العباد توا في تونس والحمد لله عليهم. هذوكم فلوس صارت قلبة في فرنسا جديدة وما نجمش نتكلم عليها وتو نثبت عليها باش هو يجم يخلص العباد. اجا نسأله اش تخدم نديم حباسي؟ شنو هي الخدمة متاعك؟ شنو هو ستاتيو متاعك؟ ابار عندك ورقة كي بروف اللي انت تو ان ستاتيو في دبي، انت ما عندكش حق تدخل دبي، لازمك تنظف امورك وتخلص البنكة متاعك. في فرنسا تو انتردي دو شيكي، تو انتردي بونكي دو بانك ولا دو بانكير ولا اللي هو تو انتردي بانكي. ما عندكش الحق تحل حتى كونت. انت شكونك وشنو باش تنظف في وجهك قدامي انا؟ وماكش انت بيديك باش تنظف وجهك، ربي سبحانه هو اللي قرر ينظف لك وجهك ولا ما ينظفه لكش. وسماتهم على وجوههم. وتحب تزيد تتعدى في التاسعة بربي على شنو باش تحكي في التاسعة؟ سامحني، على شنو باش تحكي؟ على الخاتم اللي شريته لمرتك قعدت عامين تخلص فيه؟ نجبدو كريم جرية. كريم جرية ما نحبش نجبدو على خاطر صاحبي ونقدره وخلص زاده والحمد لله عليه. توا ان شاء الله ربي يفرج على الباقي يكملوا يخلصوا يعلي شي كامبيي والاوراق ما زالت موجوده والقضايا اللي في اريانا وفي تونس ما زالت موجوده. لازمتوني باش نحل فمي ان بوتي دارنيير ريمارك باسكو مونفوا دي كابتور ديكران اللي صدقني الكلاب تنبح والقافله تمر. كلكو في هكا كي يعاونوا في نديم بور سي بو جو اللي نهار كامل يبارطاجيو في ستوريات على نديم. يا للا ما تستحقش تكون للا البية للا تونسية للا المرأة اللي تخدم وتكلت على سعدها وتوكل في صغارها وتجري على السوارد نتاعها على فلوسها هي. نقول لها هذيك فضلتي وفضلتي ما تاخذها كين طايش